اهلا بيكم يا جماعه. وقبل اي حاجه حابب اشكركم جدا على المشاهدات الكتير اللي كانت في الفيديو اللي فات، وطبعا في الفيديو ده اتمنى المشاهدات تكون اكتر، واتمنى من حضراتكم بقى طالما اتفرجتوا على الفيديو وعجبكم يا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وتتابعوني علشان تقدروا تشوفوا كل الفيديوهات الجايه. تفعلوا زر الجرس عشان تتاكدوا ان الفيديوهات هتوصل لكم على طول. اتمنى من حضراتكم الفيديو ده يعجبكم اكتر، واتمنى مشاهداته تعلى عن الفيديو اللي فات، غير طبعا ما تنسوش اللايكات. نبدا معاكم بالفيديو، وطبعا يلا بينا على التفاصيل. احنا بقالنا حوالي دلوقتي 7 ايام في مشكلة كبيرة بين شركة هواوي وبين يعتبر الولايات المتحدة الامريكية او امريكا، ملخصة في الشركات التكنولوجية اللي في امريكا. وده بسبب ايه؟ ان في قرار طلع، والقرار ده طبعا مش مفاجئ لانه كان بقاله فترة اصلا يعتبر بيتهاجم شركة هواوي في داخل امريكا بسبب دونالد ترامب الرئيس الامريكي، ان شايف ان في تجسس. وطبعا بناء على القرار اللي اصدر من الرئاسة الامريكية تم وقف التعامل مع شركة هواوي. بناء عليه حصل بعض التطورات في النقط الخاصة بالشركة في بجانب الموبايلات وفي الجوانب الأخرى. طب خلينا نشرح واحدة واحدة كده. هي شركة هواوي شغالة في الموبايلات بس؟ لا طبعا. حابب اقول لكم ان شركة هواوي شركة كبيرة جدا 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 ولا تستهان بها اطلاقا. وبالنسبة للحظر اللي حصل من امريكا، هو مش هيضر شركة هواوي قد ما هيضر امريكا نفسها. عندنا مثلا كمثال حاجة بسيطة كده، شركة هواوي تقدر تقول ان هي مسيطرة بيها دلوقتي حاليا على سوق اللي هي الشبكات اللي هي ال5 جي. وبتقول شركة هواوي ردا على الحظر ده ان ال5 جي او نقطة اللي هي حظر الشبكات الجيل الخامس، الشركات اللي هي الامريكية او الشركات اللي في اوروبا مش هيقدروا يوصلوا للتقنية دي غير في خلال 2 3 سنين. وده وقت متأخر جدا عن شركة هواوي اللي بالفعل طورتها وبدأت في تنفيذها في دول كتير في العالم. طيب خلينا نشوف بقى التأثير بتاع الحظر ده على شركة هواوي في جانب الموبايلات، واللي هو الجانب اللي معظم المستخدمين متابعينه واللي معظم المستخدمين يهمهم، لان كل واحد فينا معاه شركة موبايل من شركة هواوي بيتمنى يشوف تفاصيل اكتر عن المشكلة دي عشان يعرف هيوصل لايه. طب اول حاجة عندنا شركة هواوي فعلا تم حظرها مثلا ان هي تستخدم نظام جوجل، وتم حظرها فعلا ان هي تستخدم اللي هي التحديثات الخاصة بجوجل والبرامج الخاصة بيها في الفترة الجاية. وطبعا الفترة دي تم تمديدها لبعد 3 شهور، اللي هو من يوم 19/8/2019 هيبتدي تفعيل قرار الحظر ده. حتى اليوم ده احنا هنقدر نشوف عادي جدا تحديثات من شركة هواوي ومتعاون مع جوجل ونظام اندرويد. بس حتى اليوم ده انا بوضح لحضراتكم ان في مشاكل برضه لسه بتظهر جديدة قدام شركة هواوي غير النظام مقدور عليه. هنقول ان شركة هواوي شغالة على نظام غير اندرويد. طيب حضرتك تقدر تقول لي النظام ده جاهز؟ هقول لك لا. النظام ده طيب حتى قرب يجهز؟ لا برضه. طب ايه اللي هيحصل؟ شركة هواوي ممكن تدفع فيه ده كبديل تاني في السوق علشان تقدر تتخطى مرحلة اللي عقبة النظام بس مش هو المشكلة. احنا دلوقتي دخلنا في مراحل كبيرة جدا من المشاكل. عندك اول حاجة المعالج الخاص بشركة هواوي اللي هي بتصنعه، اللي هو المعالج الكيرين. المعالج الكيرين ده حضرتك مش بيخرج من شركة هواوي كده بس من غير اي تصريحات ولا اي حاجه. لا، عندنا في شركه اللي هي شركه ارم، زي ما حضراتكم اكيد شفتوا بعض المراجعين بيتكلموا عن النقطه دي. شركه ارم دي المسؤوله عن اصدار التصاريح الخاصه بالمعالجات، وبناء عليه حضرتك او بمعنى اصح هي بتملك حق براءه الاختراع في جزئيه معينه من المعالج. فمش هتقدر شركه هواوي تصنع المعالج غير بالرجوع ليها وباعتماد النقطه دي منها. والشركه دي برضو للاسف داخله تحت نظام الحظر. هل بس كده يعني نقدر نقول معالج ونظام بس؟ لا، عندنا حاجات تانية. زي ايه حضرتك؟ زي شركة الواي فاي. لا احنا كده بدينا نكبر الموضوع. طب الواي فاي شركة هو هتقدر تستغنى عنه؟ اعتقدش. طب البلوتوث هتقدر تستغنى عنه؟ ما اعتقدش. ايه اللي ممكن يتم بقى في النقطة دي؟ اعتقد اللي هيتم في المشكلة بتاعت حظر هواوي، واللي ده المتوقع ان هو يحصل في القريب، ان الشركة هتقدر تضغط على امريكا كلها باللي هي بتملكه. يعني تقدر تضغط عليها بالتقنيات الجديدة اللي بتتقدم في الشبكات وغيرها علشان تقدر توقف الحظر ده، او على الاقل تخفف منه علشان تقدر تاخد تصاريح بالنسبة للحاجات المهمة دي. طب لو وصلنا لنقطة مسدودة وهي ما خدتش تصاريح وحاجة، حال الموبايل اللي معايا في ايدي هيبقى ايه؟ موبايلك مش هيتأثر بأي حاجة بالنسبه للموبايلات القديمه اللي خرجت من شركه هواوي، او الموبايلات اللي لسه في المخازن من شركه هواوي، او الموبايلات اللي لسه هتصدر
من شركه هواوي، ولسه حضرتك طبعا واخده تصاريح واخده كل حاجه، دي مش هتتاثر خالص باي حاجه، غير انك فقط مش هتقدر تحدث مثلا نظام اندرويد بعد ما يتم تفعيل الحظر ده بعد 3 شهور. هل ده يعتبر حاجه كبيره انك تخليك ترمي موبايل هواوي او تقول والله مش هستخدمه، الموبايل خلاص بقى قطعه حديد؟ الكلام ده كله مش حقيقي، حضرتك ده بيضحك عليك بيه، ومعظم الناس بتروج ليه من شركات تانية علشان يعني ياكلوا السوق بمعنى اصح. شركه هواوي يعتبر شركه كبيره ولحد دلوقتي هي مسيطره وبتنزل موديلات جديده. عندك مثلا ردا من شركه هواوي على النقطه دي، المدير التنفيذي رد على انا طبعا مش فاكر اسمه لان اسمه صعب جدا، بس انا هحاول اوصل لكم الاسم، هكتبه لكم على الشاشه دلوقتي. طيب المدير التنفيذي ده قال ايه؟ قال ان احنا برضو قوه لا يستهان بيها، وامريكا قللت من حجمنا. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان هم عندهم خطه بديله واثنين وثلاثه. ما تقلقوش خالص على شركه هواوي، الفكره كلها في شركه هواوي ان هي حاليا الموضوع جه مفاجئ بالنسبه للايقاف الفعلي ده، انما هم كانوا متوقعين نقطه الايقاف دي من فتره، لكن هو يتوقف فعليا ده كان مفاجئ فعلا. طيب خلينا نشوف برضو شركه هواوي عملت ايه في الفتره دي بعد الحظر. هي طلعت ردت ببيان ان المستخدمين اللي قدام مش هيتاثروا بحاجه، وان هم جارين على حل المشكله، وفي اكتر من بديل هيقدروا يقدموه، حتى منهم في نظام برضو بديل الاندرويد بيشتغلين عليه فعلا. طيب كل ده احنا كمستخدمين يهمنا في ايه؟ انا هقول لكم بقى. شركة هونر اعلنت عن 3 موبايلات، الثلاث موبايلات دول هم الهونر 20 والهونر 20 برو والهونر 20 لايت. طيب الثلاث موبايلات دول جايين بنظام اندرويد، والثلاث موبايلات تم اصدارهم من حوالي 3 ايام بالظبط. الموبايلات دي بتيجي بنظام اندرويد عادي جدا، والشركه هتبتدي تبيع فيهم في الفترات الجايه ومفيش فيها اي قلق، ولحد دلوقتي الشركه بتتعامل مع الموضوع بتجاهل بعض الشيء علشان ما تحسسش المستخدمين باي شيء. الخلاصه اللي حابين نوضحها في الموضوع ده ان انت لو معاك موبايل من شركه هواوي ما تتسرعش وتقول انا هبيعه ده بقى حته حديده، وتسمع لناس كتير اللي بتخوفك من شركه هواوي. حاليا شركه هواوي كيان كبير، واعتقد ان الحل هيكون في فتره قريبه قادمه. حضراتكم تابعوا بس معانا، واحنا هنوضح لكم اكتر واكتر ايه تفاصيل المشكله دي اول باول، وهوضح لكم برضو لو في اي اختلافات عن اللي وضحناه في الفيديو ده هتابعكم في الكومنتات تحت. حضراتكم دلوقتي ممكن تسالوني سؤال، طيب الموبايلات اللي نازله جديد من شركه هواوي اقدر اشتريها بامان ولا في مشكله؟ لا، تقدر تشتريها عادي جدا، والموبايلات الجديده اللي هتنزل من شركه هواوي هتنزل عادي بنظام اندرويد، بس اللي بعد شهر 8 او بعد تحديدا 19/8 من المتوقع نشوف موبايلات بنظام تاني غير الموبايلات اللي بيكون صدر لها التصاريح. بالنسبه للشركات دي لا، احنا ممكن ما نشوفش موبايلات بنظام اندرويد. النظام الجديد اللي شغال عليه شركه هواوي بديلا لنظام اندرويد هو نظام اسمه هونج مينج او اس. هونج مينج او اس انا شايفه ان هو اسم غريب شويه وطويل، بس فيما بعد ممكن نتعود عليه. هنشوف النظام ده من شركه هواوي هيقدر يسد قدام النظامين اللي محتكرين السوق حاليا، هو نظام اندرويد وبعده على طول نظام الاي او اس. ويمكن نظام اي او اس بينافس الاندرويد بشكل كبير لان شركه ابل متبنياه من اوله لاخره في كل موبايلاتها. معلومه صغيره برضو اللي لسه مش عارف، ان شركه هونر اصلا تابعه لشركه هواوي، وهي شركه مشتقه من شركه هواوي. اي قرار بيسري على شركه هواوي بيسري اوتوماتيك على شركه هونر، فاحنا برضو عندنا شركه هونر بتعاني من نفس المشاكل اللي بتقابلها شركه هواوي بالظبط. طيب شركة هونر اعلنت عن 3 موبايلات جداد اللي هم هونر 20 وهونر 20 برو وهونر 20 لايت. الموبايلات دي هتكلم عنها بالتفاصيل في فيديو جاي ان شاء الله، ولكن خلينا حتى الان نوضح لكم ان شركة هواوي وهونر ما استسلموش وبينزلوا كل جديد عادي. في نهايه الفيديو اتمنى اكون حضراتكم استفدتوا، واتمنى ان حضراتكم برضو تتابعونا علشان يوصل لكم الفيديوهات الجديده. ومش حابب اطول على حضراتكم، يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب، واتمنى من حضراتكم طبعا ان حضراتكم تشيروا الفيديو ده عشان نوصل لمشاهدات اعلى كمان من الفيديو اللي فات. الفيديو اللي فات عدينا 3600 مشاهده، اتمنى ان حضراتكم كمان تشوفوه لو ما شفتوهوش. شكرا لحضراتكم لمتابعتكم لاخر الفيديو، واستنونا في فيديوهات جايه. السلام عليكم.